قام باسنادنا طيران الجيش. نعم. وتقدمنا احنا كقوة أرضية. تقدمنا باتجاه المستشفى، كانت معركة كلش صعبة. بوقتها عوائل، يعني اكو عوائل محصورين، وايضا اكو يعني قطعات، قلت لك ان الفرقة التاسعة كانت شوية هجوم عليهم شديد، فصار الحمل الاكبر على فرقة الرد السريع. نعم. والحمد لله والشكر حررناها، يعني لقينا عوائل يعني مجروحين ومصابين، والحمد لله اخليناهم اكيد. وبوقتها فضل هم يرجع للطبابه، طبابة فرقه رد السريع صار لها دور كبير بهاي المعركة باخلاء العوائل النازحه يعني. علي، هذا اختصاصك؟ نعم. انت اختصاص خبير متفجرات. انت خبير متفجرات، شلون دخلت هذا المجال؟ والله هذا الصنف انا احبه صراحة. بس هذا بيه خطورة على حياتك. اكيد، بس انا يعني ما والدليل على هذا انه انت خسرت ايدك. صحيح.